السلام عليكم خاوتنا، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. على بالي رانا طولنا عليكم. ايه خاوتي، احنا نحبوا نطولوا باش نجيبوا لكم غير جديد، نجيبوا لكم حاجة شابه. خاوتي كيما شفتوا في ال miniature، اليوم تحدي ولا challenge مع خويا. بكل بساطة راح نديروا التحدي تاع هاد الحلوة اللي دايرة حاله في مواقع التواصل الاجتماعي. دوك حتزيدوا تعرفوا على الفكرة بعد الفاصل. قبل ما نبداو الفيديو تاعنا خاوتي، تهلاو فينا ب j'aime و abonnez بلا ما تنساو، خليكم على الفيديو. حاجة سهلة، هنا في الحلوة هذه عندنا بزاف الوان، وكل لون فيه زوج les goûts، goût مليح و goût ماشي مليح. راح نخلطو، وعندنا هنا في التطبيق كاين كلش. هنا في التطبيق هام ليك les goûts اللي كاينين خاوتي، هام ليك les goûts هنا اللي كاينين. دوك حنا نديرو واحد العجلة، هاي ليك هنا العجلة هذه، وراح حنا ندوروها، وال goût اللي يطيح لنا واللون اللي يطيح لنا فيه زوج les goûts. حنا عندنا نرفد حبه وخويا يرفد حبه، واللي طاح فيه goût مليح بصحته نقطة، واللي ما طاحش فيه goût ماشي مليح ما يربحش نقطة. هذه هي، وفي كي يخلص الفيديو حنا نعرفوا شكون اللي يربح. هذه هي. دوكا نبداو بسم الله، نفتحوا قبل العلبة تاعنا. شوف الريحة عيانه شوية. لا لا. هاي ليك خاوتي، هاي ليك البواطه تاعنا، نخلوها هنايا بجيب. هاي الكارط، هاي ليك خاوتي كيما راكم تشوفوا، هاي ليك هنايا. المهم عندنا هنايا، وراح نديروا العجلة هذيك اللي راح تدور في التليفون تاعنا، ونقولوا بسم الله. عليك ال goût الاول خاوتي، ال goût اللي مليح اللي هو ال goût تاع اللنجاص، وال goût اللي ماشي مليح حاشاكم خاوتي الخنونه عق. هاي خضر، هاي ليك خاوتي، هاي حبه ليا وحبه وخويا. خير اصبر نديرهم في زوج كيف كيف. هاي ليك نخلطوهم. ارفد هام ليك خاوتي، هام ليك هنايا، ارفد حبه. يا بسم الله، بسم الله، اصبر اصبر اصبر. هاي ليك كيما قلت لكم خاوتي، قولي ماشي مليح goût تاع خنونه حاشاكم، و goût مليح goût تاع لانجاص. بسم الله بسم الله. لانجاص طاحت في goût شبه وراحت شبه حاشاكم. دوك ولات حلوة. بصح goût تاع لانجاص تما. يا خاوتي بصحتي وعنده point، انا خسرت ما عنديش point، goût تاعها vrai عيان. نروحو دركا لحبه واحدة اخرى. تسمع دوكا هو راه واحد وانا راني صفر. خاوتي هاوليك ال goût اللي طاح لنا goût تاع بوب كورن، تعرفوا خاوتي ال maïs هذاك، وال goût اللي ماشي مليح حاشاكم البيض فاسد. البيض عق. حوس معايا فخرو وراهي هذه هي normalement، هذه هي. تشوف normalement هذه هي. نشوفوا خاوتي بسم الله. عق خاوتي goût تاع بوب كورن بصح ماشي بنين. واش طاح لك انت goût تاع بيض؟ est-ce que تحس goût تاع بيض فاسد ولا goût تاع بوب كورن؟ خدينا ويصرط. نديروها point point، نديروها نقطة نقطة، هو راهو زوج وانا واحد. هيا نروحو لواحدة أخرى. goût تاع توتي فروتي خاوتي، ما على باليش هذيك، بصح على بالي بلي goût مليح فاكهة ولا عفسه. وال goût اللي ماشي مليح اللي هو حاشاكم تقاشر، goût تاع تقاشر مسخين فايحين. السلام عليكم. طرحنا. ليك حبه لي وحبه خويا. بسم الله. ما منحش حاسه شغل بالفوحه هذه. والله تسمى 2-1. 2-1. يا زيدو ندورو خالتي بالك طيح لنا goût مليح. اي والله. انا لحقنا للمسقي. خاوتي ال goût مليح goût تاع خوخ، وال goût اللي ماشي مليح حاشيكم goût تاع القيا. Nice. Orange، حوسنا حبه orange. هذه هي normalement، هذه وهذه، هذه وهذه normalement. والمشكل ما يبانوش خاوتي كيف كيف، نفس la couleur، تسمى حتى تذوق باش تعرف. اي والله. توام. اصبر احسب. 1 وانا 2. 1 2 3. خوخ. القروصية. الملاقية. قلت خوخ تعرفوا بخروف. نحسب القروصية. خوخ ولا بخروف؟ القروصية وخلاص. صح تحس. المهم goût مليح. تسمعنا point point، هو 3 وانا 2 هكذايا. هذه هي أول مرة حاجة مليحة. هاي نجوز. تحس شوية بالغد، دوكا تحس شوية بالقيا. إما لا القيا. إما لا القيا بغلو. القيا إما لا القيا. راك خاسر، تسمى شحال رانا 2-2. تعادل درك، أنا 2-2. لا بصح ما نحسش كيف بزاف لي. لا فخردين تفيق، كي تفيق goût تاع قيا. Goût تاع قيا ولا goût تاع خوخ؟ تاع قيا. هاي خلاص تاع قيا. بصح جاتك normal عادي ما تقيتهاش، ماهيش سيئة بزاف. شنو؟ Normal. قروصية برك. معليش. عارفة. يا خلاص، هيا نجوزو لي موراها. خوتي مادام لحقتو لهاد الدقيقة من الفيديو معناتها راكم intéressés وعندكم زهر. خوتي اليوم جبت لكم واحد la page تاع واحد الانسان نعرفو، بدا في المجال تاع cosmétique وربي يقدرو حنا نعاونوه bien sûr. خوتي يبيع les produits كيما داك الغسول تاع الوجه اللي نحي الحب الشباب وكذاكم تعرفوا هاد les produits، ويبيع تاني خوتي بديل الزيت هذاك اللي هذوك اللي عندهم les cheveux تاعهم ناشفين و secs وكذا. Les produits هادو يعاونوهم بزاف وبزاف منتجات ملاح راح يعاونوكم. نخلي لكم الصفحة تاعو تحت في صندوق الوصف، اتواصلوا معاه في الميسنجر وقولوا لهم جينا عند موديزات ويتهلا فيكم ان شاء الله. كملوا الفيديو، ديروا j'aime ديروا j'aime. خاوتي ال goût هذا ال goût المليح، Fraise banane، fraise مع banane، شغل هكا jus فيه fraise banane. وال goût اللي ماشي مليح حاشاكم خاوتي الحوت فاسد، مانيش كاع حاب نجربها هذه. بسم الله. ال goût تاع الحوت، goût تاع الحوت، شغل goût تاع Goût تاع الحوت thon، شغل goût تاع ال thon، شغل goût تاع ال thon خاوتي. ريكامار حق Goût thon سوا سوا. Goût تاع ال thon خاوتي، بصح ماشي thon مليح، goût thon فاسد ومنتهي الصلاحية. عييت على بالك، ما لازم نكملو هذه. خاوتي نعتبروا هاد زوج les goûts في زوج ملاح. علاش؟ ال goût اللي نقدروا نقولوا مليح baie d'Azur هادي مع بايش شنو خاوتي، دوك نحط لكم هنايا المعلومات تاعها تعرفوا شنو هي. وال goût ال deuxième على بالك بلي لي من الفوق goût مليح، هادي جاب ربي goût تاع toujours تاع فاكهة. و goût الاخر dentifrice، goût تاع dentifrice خاوتي، انا تباني dentifrice ملاح. Dentifrice نعتبروا في زوج les goûts ملاح. دوك نشوف هاهي في زوج زروقه كيف كيف. عامليك حبه ليك وحبه ليا. بسم الله الرحمن. بسم الله. 1 2 3. Goût تاع فاكهة. Dentifrice. بصح نصنفو بلي dentifrice خاسر parce que dentifrice هو اللي مصنف بلي goût ماشي مليح. شحال رانا؟ راني 3-2 3-2 خاوتي. En tout cas نحط لكم هنا النتيجة هنا الفوق. Normalement 3-2، ما راني pour le moment راني رابح. هادي هي. هاليك خاوتي واش طاح لنا ال goût المليح، goût تاع رمان، وال goût اللي ماشي مليح حاشاكم تاع ال pansement تاع الجرح هذاك قديم قديم، معناتها فيه الدواء فيه l'alcool وفيه تما pansement قديم. هاي وشنو هما؟ Normalement هادي هي، normalement هادو هما. هامليك خاوتي البد، بسم الله، 1 2 3. والله يا خالتي goût تاع شغل الدم هكا، goût تاع مع مخلط، يشبهك شوية تاع محارق. لا لا خالتي والله غير ال goût تاع المحارق، goût تاع البارود، تاع البارود. لا لا مخلط ب l'alcool، خلوطه وخلاص. ان شاء الله يا ربي يطيح لنا ال goût شوية مليح. واش طاح خاوتي؟ ال goût المليح gâteau d'anniversaire pâtisserie كيما على بالكم، وال goût ماشي مليح حاشاكم l'eau de vaisselle sale. واش حاب يقول؟ حاب يقول الماء كي تغسلوا المواعن وكاع داك الماء اللي يقعد المسخ هذاك هو ال goût، هذاك هو تاع الماء. Nice. 1 2 3. نرجع الخير. Goût تاع pâtisserie بنين. كاطو واش طاح لك؟ تحس goût واش من ال goût اللي من يشبه؟ على بالي طاح له goût اللي من يشبه. انت تحس بالفوحه وخلاص، تقول ريحه قاشر ولا. راح تشم حاجة فايحه وخلاص. بصح ال goût تاع من est-ce que يشبه شوية الماء موسخ. يشبه له شوية، ما كانش ريحه ايزيس ولا اومو ولا عسى. شوية. En tout cas طاح لي goût مليح. تسمى شحال رانا؟ 4-2. 4-2. عاود طاحت لنا خاوتي هذه الزرقاء هذه تاع كيف هذه بيضا زور، ما بينش شنو goût تاعها exact. صح انا جاتني كي دقتها من قبل goût تاع فاكهة، وال goût الاخر goût تاع dentifrice. Dentifrice يعتبر goût سيء، وال goût الاخر goût مليح. انا عندي في زوج ملاح هكا فخرو، حنا موالفين dentifrice. بصح معليش باش نعدلو النتيجة، تاك خاسر انا 4-2. دبر راسك لازم تعدل. هاي والله نعملك عندنا زوج زروقه، 1 2 3. Dentifrice. يا ماشي dentifrice سوا سوا. شفت الريحة كي تدخل عند dentiste واش طاح لك؟ Dentifrice. نقول كيف Dentifrice ولا حلوة اخرى؟ Dentifrice. Dentifrice مليح عجبني. ما دوك ما عندناش في زوج، ما عندناش point. هاي ناخذ نقول مورا. هاليك خاوتي طحنا هنا ال goût تاع مارشميلو، هذيك الحلوة جاية كي l'éponge هكذا. ال goût اللي ماشي مليح goût تاع واحد الحشرة خاوتي، المهم حشرة، الحشرة هذه جاية مدورة هكا وتلصق تلصق بزاف في الحوايج في الفراش. 1 2 3. يا حق goût ما حبش يروح، goût تاع شغل حشرة فخرو. قال goût عيان، ما عندناش point خاطي. يا واحد ال goût ما يشبهش كاع ال marshmallow، goût تاع الحشرة هذيك direct. الى هنا كنا لحقنا نهاية الفيديو خاوتي، ان شاء الله تكون عجبتكم، ان شاء الله نكونوا ما طولناش عليكم، juste فيديو قصرا كنقصروا فيها، وان شاء الله نزيدو نخدموا فيديوهات اكثر راح يعجبوكم ان شاء الله. قبل ما نكملوا الفيديو تاعنا خاوتي ديروا لنا j'aime و abonner. وخليكم نتلاقاو فيديو واحد اخر ان شاء الله. السلام عليكم.